السلام عليكم احبابنا، كي راكم؟ امسية سعيده، جمعه مباركه، كي راكم؟ لاباس؟ ما تقولوليش رانا راقدين. بغيت نوريكم المحل جديد ان شاء الله الا كتب ربي، ما تقولوليش رانا راقدين. عبدو غير وجد لي غير couleur هذاك تاعه ما نحطهش. واو صح. زوج مشاهدين، الشعب راقد، عبدو مشي في بلاصته. حبابنا غادي نحلو لكم واحد شوية ان شاء الله في البقايل، رانا نوجد لكم فيه ان شاء الله. راه يوجد في الاديداس، في les modèles، tricot polaire، السروال، راه كاين جديد ان شاء الله في بلقايد. واحد شوية نحلو لكم. نوبه الله يحفظك، السلام عليكم. هذا وين طلعت نوبه مجوله؟ مازال مازال. جمعه مباركة، الله يحفظك. حبابنا بغيت نوريكم غير طله خفيفة هكا، شنو ما نقول لكم شوية surprise، والو ما نقولش، والو ما نقولش. يا مات ان شاء الله بالك شهر ولا شهر ونص ولا شهرين اللي كتبه ربي، راه باقي لنا فيه واحد les travaux اللي كتبه ربي ان شاء الله، ونحلو لكم ان شاء الله الا كتب ربي. غادي ندير لكم نظره غير خفيفة ونوري لكم واحد السلعة شابه نقية تاع homme. قولوا لي لا نحطها لكم ولا نبيعوها جملة، parce que غالية شوية غالية. يا نمت روحي نشري من عندكم، راح لي commentaire وانت فضلت صاحبك عليا وقنطت والو ما فضلش صاحبي عليك. ليلى ارواحي تشري، قيساش نمتي هذا المنام؟ مور الفجر ولا من بعد الفجر؟ الشيطان برك. ارواحي تشري، مرحبا بك. ما فضلوا واحد على واحد ان شاء الله، كاع ما تغيظكش عمرك، هذا غير منام. ارواحي تشوفي في الريال. حبابنا ها ولا عبدو، عبدو تعبتها اليوم. راني متبسه انور الله يحفظك، ناس تبسه. ها المحل يا راني فرشتكم الطابي. الا كتب ربي ان شاء الله يا مات ونفتحوا لكم ان شاء الله. دعوا لنا ربي اليوم الجمعة، دعوا لنا ربي بعد علينا العينين والحساد واللي راهم متلايمين علينا واللي راهم لاهيين لنا واللي راهم يحوسوا على طيحتنا. ها bon حبابنا، ها عندكم نظره ان شاء الله تقوا راحتكم برك ان شاء الله باذن الله تعالى، تقوا راحتكم عندنا هنايا، هذاك هو الاساس. ها حاجة ان شاء الله جديدة، حياة جديدة، سلعه جديدة، حاجة كاع جديدة ان شاء الله. الله يجدد ايامكم البركة. الله يحفظك mes enfants، الله يحفظك. ها كنا بنديروا لكم showroom تاع الواطه، طاحوا لي دراهم. ياك عبدو؟ ها مازال كاين مشروع واحد اخر ان شاء الله، كاين ولاد فاميليا ولاد الحلال اللي راهم باغيين يخدموا معانا ان شاء الله يا ربي. مازال كاين مشاريع، مازال مازال مازال. الله يسهل لكم ويبعد عليكم عيني الحساد، اللهم امين يا ربي، يا ربي امين ان شاء الله يا ربي. قال له حسني بورتوغال صافي، اول حست فيها شباين نديرو. الف مبروك، عتبة مربوحه من عند خالصة بن رمضان. الله يحفظك، الله يفتح عليك ويحفظك. ها العتبة لكم طله اليوم، نهار تاع جمعه، نهار مبارك. مازال ان شاء الله نزيدو نكملوا les travaux تاعنا باذن الله تعالى، وتشوفونا ان شاء الله في حله جديدة، ونشوفوكم معنا حاضرين فرحانين ان شاء الله باذن الله تعالى. دعونا ربي. عبدو شو توري لي خويا؟ نبدو منه. شوف ها عندنا غير l'original، غير الشباب، غير الشباب، غير الشباب، غير الشباب. ها عندك تريكو كي داير، عندك. ها طومي. يا. يا العرض. يا. الله يبارك، الله يحفظك. هذه كلها اللي فيه هاد السلعه ان شاء الله اذا عجبتكم ان شاء الله راني من بعد نحط لكم في بالقايد. ها اطلق له، ها هذه couleur، هذه couleur كاع طومي، هذه couleur، ها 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 هذه راني موجدها لكم هنا. شو ولا مازال ما كملوناش les travaux، الله غالب، رانا بالك نحط لكم منها. ايوه هذا. ها ولا هو، ها ولا خويا، ها ولا راني هنا. وري لي Primark خويا. هذا في الطومي غير ماركة، غير Primark راهي هنا، Zara، طومي، Calvin Klein، غير الشباب. ها عندك tissu كي داير خويا، ها Primark، ها خويا، ها السلعة contrôlée. ها هذا فيه les couleurs تاوعه، ها فيه les couleurs تاوعه شابين قوه. هذا اللي داو علينا ال bas jogging Primark يتماريا معاه كاع. الا ما ديتش bas jogging راني جايب لك bas jogging واحد اخر في الطومي في l'original. ها عندك تريكو كي داير، ها شو ولا هذاك؟ XL. XL، couleur كي دايرة عندك، introuvable خويا. عندك couleur كي دايره، هذا غير تاع les juges خويا ولا والعدالة العاقله. ها خويا، noir تاعك شوي. عتبة مربوحه، الله يحفظك، الله يفتح عليك، ربي يخليكم. على بالي بلي تفرحوا لي، على بالي نعرف بلي عندي اللي يبغوني كتر. الله يحفظكم. ها عندنا هذا الموديل واحد اخر، عندنا هاد ال sweat، حطيت لكم sweat تاع 100 في الصباح. هذا normalement كتر، هذا قوه، فيه les couleurs تاوعه. ها شي يجي فيه هنايا كوردونات، ها coton. جي fermeture تاعها تاع بلاستيك. هذه ال fermeture تاع بلاستيك، ما كان لا تصدى في ال machine لا تنقرض لا والو. ها فيه les couleurs قوه. عندنا هذا، هذا تاني فيه les couleurs، هذا تاني تان جاي في النقي. عندك قداه ال XL؟ هذه عندك XL تاعه قداه؟ les hommes XL، double XL. لا، واحد. صح، عندك قداه les hommes؟ لا قوليش راهي عندي كاع les couleurs حاضرين كاع. خلي ما ان شاء الله ونحط لكم هادو، غير هكا جات بالصدفه، بغيت نوريكم. دخلت دروك السلعه، ها كنت نقارع فيها هذه بتدخلني حتى اليوم وصلت، بغيت نوريها لكم. عندك هذا، عندك كي داير هذا، عندك كي داير خويا، عندك قلاش قلاش. السلعة ان شاء الله ما تلقوهاش دايره، ها باذن الله les couleurs قوه. هكذا شباب بزاف. عندك ال Boss، هذه راهي عندنا منها جماعه. شوالا كيما قلت لكم رمضان نجيب سلعه نحطوها نخروها جمله، des fois ما تساعدكمش في السومه نحطوها جمله. كاين امور اللي نحطوهم. الله يفتح عليك ويحفظك. من عند ام مريم قالت لك يا ودي تستاهل كل خير امير المتواضعين. الله يحفظك، الله يفتح عليك ويحفظك، الله يحفظك. شوف. ها السروال كي داير، عندك السروال كي داير تاع sport، هذا يروح mixte، هما مصورين به راجل بصح يروح mixte. عندك كي داير سروال sport هذا في القوه. ها عندك fermeture، عندك كي داير من الداخل. يا خويا يا خويا على جاله نديرو الرياضه. ها ها ما عندك. ها ما عندك كي داير. شوف اللبسه تاعك. فيه ال coton والكاوي، ها كاوي ومنا بال coton. ها في هذه الدقة هنا ب les couleurs. هذه تاع جماعة تاع week-end. هذا تاع قلاش وصاي. ها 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 هيا. هيا ها ها السروال كي داير يا مات ان شاء الله نفرحكم. عندنا هذا combat به ب les couleurs تاوعه قوه، به ب les couleurs تاوعه عيادي هذا. ها به ب les couleurs تاوعه ما يكملوش. ها هذا تاع 30 فيه من 30 بالك 40 هكا. ها صح عندنا jogging super ثاني grande taille. لا معليش حطيني غير هذه كبيره. ها عندك كي تجي جاية جوكينغ عندك بال suivi، باش تعرف بلي سلعه نقية حبيبي. ها كي تجي جاية والحبه في ال sachet تاعها. 3 XL عندك كي دايرة. ها هذا غير نظره هكا نديرها لكم باش تشوفوا واش كاين. عندك كي دايرة jogging. ها ندخل لكم فيستا زارا بيها ب les couleurs تاعها في l'original تاني. عندك كي دايرة ربيعيه، ها فيها خمسة تاع les couleurs، هذه فيها bleu nuit، vert militaire تاعها قوه. ها عندنا هذا فيه ب les couleurs تاعه، tissu ما تامش عقلك. ها هذا حاجة في النقيوس هاي. ها هذا تاني ما تنحطها لكم ان شاء الله. ها زيد عندي منا هذا تريكو تاني demi-saison في الشباب. ها هذا تاني صحاب الادارة وكاع، غير هكا الله الله، خفيف، جلده من الفوق. ها عندك les couleurs كي شابين اللي فيه. في les couleurs شابين. مازال كاين les couleurs ما خرجناهمش. ها les couleurs تاعه قوه، وهو بروحه ما تامش عقلك، فيه واحد الحنانه منفردة. اعطيني تشو هذاك ال marron chocolat. ها احي اي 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 اي، ها او دي تاع هكا bottes marron، احي. هذاك ثاني حبابنا. هذه السلعة ان شاء الله كاع اللي عجبتكم نحط لكم في بالقايد. كاين سلعه شابه راني جايبها لكم، اقعدوا معنا وتواصلوا معنا. عادي عتبة جديدة ان شاء الله هي ما تنحلها لكم. بغيت نوريكم غير هكا الفال تفرحوا لي اليوم نهار تاع الجمعه. على بالي باللي يبغوني. ها la caisse، ها ان شاء الله la caisse ها تعمر دراهم ان شاء الله. ها عبدو خويا، ها الدخله، ربي يحفظكم ان شاء الله. l'ouverture طاطا برا برا، طيراس الله الله ولا يا اي ربي يا ربي. هيا احبابنا، تهلونا في روحكم، نموت عليكم، ادعوا لي ربي وصاي. السلام عليكم.